مرحبا أصدقائي. مرض الكورونا من أخطر أمراض العصر الذي لم يترك بلد أو بقعة من الأرض لم يصلها بعد، وحيث أنه أخطر الأمراض انتشارا كان لابد من هذه الحلقة اللي سوف تغير فكر الكثير من المتابعين إن شاء الله. مرض الكورونا من الأمراض التي تصيب الجهاز التنفسي بالدرجة الأولى، والمسؤول عنه نوع من أنواع الفيروسات المستحدثة، وحيث إنه الجهاز التنفسي هو مصدر الأكسجين المغذي للدم للقيام بمختلف الأنشطة الحيوية. فعند الإصابة بفيروس الكورونا يتعرض الجهاز التنفسي لهجمات عنيفة يحاول مقاومتها والتصدي لها، مما يجعل الرئتين في حالة نشاط فوق المعتاد، وهذا يعتبر جهد كبير على الرئتين. في هذه الحالة تصاب الرئتين بالتهيج لصد فيروس الكورونا، وبهذا الوقت بالتحديد تصبح الرئتين ضعيفة جدا، مما يؤثر على عملياتها في ضخ الأكسجين للدم وتغذية مختلف خلايا الجسم. وهنا تكمن الخطورة. عند دخول مريض الكورونا للمستشفى يقوم الأطباء بمعالجة المرض بإعطاء المصاب جرعات من المضادات الحيوية والتي نعرفها بالتبخيرة، واللي من أهم مكوناتها الدكلوفين ومسكنات أخرى، مما يؤدي لزيادة نشاط الرئتين وتهيجها ومضاعفة عملها من جهة لصد هجمات فيروس الكورونا، ومن جهة أخرى للتفاعل مع العلاجات والمضادات الحيوية، مما يؤثر على عملها وعدم ضخ الأكسجين للدم بفعالية، وبالتالي يؤثر على عمل خلايا وأجهزة الجسم، ويصبح منسوب الأكسجين الذي يتم إمداده للخلايا ضعيف جدا مقارنة بما يحتاجه الجسم وما يتم تزويده بشكل يومي. وكما نعلم بأن الأكسجين هو أساس الحياة، وبذلك هذا يعتبر خطر وضرر كبير جدا على صحة وحياة مصاب الكورونا. لذلك من أهم النصائح والإرشادات التي يجب اتباعها عند الإصابة بفيروس كورونا: أولا الالتزام بالبيت، الالتزام في المكوث بالبيت، وعدم التوجه المباشر للمستشفى، وأخذ العلاجات اللازمة من الأعشاب المختلفة مثل خلطة الأعشاب، البابونج، اليانسون وغيرها من مواد الطبيعة، مع إضافة الليمون والإكثار من المواد الغذائية التي تدعم وتزيد مناعة الجسم، بالإضافة لمحاولة استنشاق الأبخرة الصاعدة من خلطات الأعشاب المختلفة التي يتم إعدادها للمساعدة على فتح مجرى التنفس بسهولة، مع الالتزام بالهدوء والراحة التامة حتى عند تعاطي المشروبات والأعشاب بدون القيام بإجهاد الجسم وإتعابه. أيضا الالتزام بالمكوث في المنزل في بيئة نظيفة وجافة. أيضا الابتعاد عن استنشاق المعقمات الخاصة بالفيروس. حاول التعقيم بعيدا عن استنشاق الروائح المثيرة للجهاز التنفسي. في الختام أتمنى للجميع الصحة والسلامة، مع ضرورة الالتزام في المنزل واتباع الإرشادات التي قمت بجمعها لكم من خضم تجارب المصابين بالفيروس، مع ضرورة عدم اللجوء للمستشفى إلا في الحالات الصعبة جدا جدا، وذلك لأن اللجوء للمستشفى يضر بعكس التوقعات التي ترسمها في ذهنك. إذا أعجبتكم الحلقة أتمنى تعملوا لي لايك وتشتركوا بالقناة ليصلكم كل ما هو جديد، ويسعد أيامكم ومع السلامة.